اليوم رح نحكي على موضوع الربو، التحسس، تجمع البلغم، السعلي العنيدي عند الأطفال وعند الكبار. في عنا عشبة سحرية رائعة جدا استخدمت في الطب القديم وتستخدم حاليا، وحتى يعني قبل ما من زمان كتير كانوا الصيادلة ياخذوها من عند العطارين مطبوخة وجاهزة ويبيعوها للناس على أساس هي شراب، تؤخذ شراب للسعلي وللربو ولتجمع البلغم والانسدادات اللي بتصير في الشعب الهوائي، لكل هاي الأعراض اللي بتصير بالصدر. العشبة رائعة جدا وممتازة وموجودة. العشبة اسمها شقائق النعمان، طبعا تنسب للملك النعمان ابن المنذر، وفي المغرب العربي أعتقد اسمها الحنون. طبعا في بلاد أجنبية وبلاد يعني غير عربي ممكن ترجم اسمها، يعني بالجوجل سهل، اكتب شقائق النعمان. هي صبايا شباب بالنسبة لشراء هاي العشبة شقائق النعمان، يعني المفروض انت، لانه ما راح اكيد انت تجيبها وتجففها، نحن بنجيبها ونجففها طبعا بسهولة تحت الشمس. يعني انت عم بتشتريها من عند العطار لازم تحطها على ايدك هيك، ويعني تفحصها اولا جافي مزبوط، ثانيا ما يكون فيها مثلا دود حشرات الى اخره. وعلى الغالب طبعا اذا العطار يعني هو مثل ما بيقولوا صاحب خبره، بيكون طبعا عنده هاي الماده وغيرها مخزنه بشكل صحيح ونظيفه. شباب بالنسبه لطريقه الاستخدام للكبار بناخذ قليل، يعني تقريبا يعني بروس الاصابع، حوالي مثلا ملعقه صغيره فقط، وبناخذ شويه مي ونغسلها على السريع جدا، يعني ما المهم غسله سريعه هيك، شويه تحريك ومصفيها فورا. شباب غسلناها نفرغها بأي ركوة بأي وعاء، نسكب فوقها كأس كبير من الماء وبنغليها. شباب هاي لازم تنغلى على الأقل 15 دقيقة على نار هادئة جدا، يعني حبذا 20 دقيقة، وتكون مغطاة. ونحن عم نغليها لازم نغطيها بأي شيء، نغطيها وبنغليها بين 15 ل 20 دقيقة. بعد ما خلصنا غلي بننزلها من على النار وبنصبر لحتى تفتر وبنشربها. طبعا يضاف لها السكر، يضاف لها عصرة ليمون، حسن طعمها بأي شيء بتحبوه. بالنسبة للكبار بالعسل، كل شيء يجوز. عادة ترى شوية عسل أو شوية سكر مع عصرة ليمون من أروع ما يكون، وبتشربها رائعة جدا. بالنسبة للصدر استخدمها 3 أيام، طبعا من أول يوم راح بإذن الله تشفى، ولكن 3 أيام أفضل حتى تقضي على كل هاي المشاكل اللي في الصدر. خلاص شباب وصبايا، راح نحضر طريقة استخدامها للأطفال، الأطفال اللي من عمر 2 فما فوق. أولا ناخذ ملعقة تقريبا كبيرة، ملعقة كبيرة يعني حفنة بسيطة من أوراق شقائق النعمان. نفس العملية نغسلها غسلة سريعة جدا، يعني ما بدنا نحن نروح المواد الفعالة فيها، نغسلها غسلة سريعة ونصفيها فورا. صبايا شباب غسلناها نفرغها بالركوة، ومنجيب فورا كاس ماء كبير، وعلى النار نفس العملية بين 15 إلى 20 دقيقة على نار هادئة جدا. بنغليها وهي مغطاة، بنغطيها بأي شيء، بنغليها بين 15 ل 20 دقيقة. بآخر مرحلة بنضيف لها السكر، أو إذا ما نضيف سكر بنستنى لحتى نصفيها ونفترها بنضيف لها مثلا عسل. لكن إذا بدنا نضيف لها سكر ونعملها مثل شراب التهاب ما بيمنع، بنضيف لها بين معلقتين إلى 3 معالق كبار جيد. أخيو إذا بنضيف لها 3 معالق سكر بآخر مرحلة بآخر دقيقة، ونصفيها ونتركها بعلبة، والأفضل تحفظ في ثلاجة. طبعا إضافة قليل من ملح الليمون أو عصرة ليمون بعد ما نضيف السكر أحسن، مشان ما يسكر السكر بيقولوا. وبنستخدمها للأطفال إذا الطفل عمره مثلا 2 3 بنعطيه ملعقة صغيرة صباحا وملعقة صغيرة مساء. إذا أكبر شوي يعني فوق ال5 سنوات ما بيمنع نعطيه ملعقة كبيرة مساء وملعقة كبيرة صباحا، من أروع ما يكون. طبعا بالنسبة لشقائق النعمان رائعة جدا، يعني هي من أقوى مضادات السرطان اللي بيصيب الأمعاء. الله يعافيكم ويعافينا ويعافي الجميع. وهي مهدئ للأعصاب جدا رائع، ومضاد للبكتيريا والجراثيم، يعني فوائدها رائعة جدا. بين 15 ل 20 دقيقة على نار هادئة جدا جدا. نضيف له آخر مرحلة ملعقتين كبار سكر،
ملعقتين كبار سكر، واذا للاطفال ما في مانع 3. مجرد ما داب السكر فورا بنطفي النار وخلاص. صبايا شباب، بعد ما غليناها هاي للاطفال، نحن حضرناها بعد ما غليناها لمده بين 15 و20 دقيقه، واضفنا سكر واضفنا ملح قليل من ملح الليمون او عصره ليمون ما بيمنع. بنصفيها بتكون جاهزه للاستخدام. طبعا طعمتها بتصير مقبوله الى حد ما، طعمتها مقبوله جدا مع السكر. استخدامها للاطفال مثل ما قلت لكم، ملعقه صغيره اذا العمر 2 3، ملعقه صغيره صباحا وملعقه صغيره مساء، واذا العمر من 5 سنوات وفوق ملعقه كبيره صباحا وملعقه صغيره مساء. وبالشفاء للجميع ان شاء الله، وان شاء الله بالوصفه تستفيدوا منها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.